السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في قناتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. إلا تبعتوا هاد الوصفات، جوج ديال الوصفات زوينين بزاف، كيبان التغيير في اليوم الأول. ربع ساعة، نصف ساعة من بعد ما تشربي الكأس الأول على الريق مع الصباح، كتهني من جميع الاشياء اللي كتكون ربما في الامعاء ديالنا لمده طويله. يعني كديري غسل ديال الامعاء كليا، كيحيدوا لي غاز، كيحيدوا ربما الا كان فيك القبض، الا كانت عندنا لا كونستيباسيون، كيحيد كل شيء داكشي اللي في الامعاء ديالنا، وكتحسي بكرشك بان حتى لا ريسبيراسيون ديالك، التنفس ديالك تيولي زوين، كتحسي كترتاحي، وكتحسي كأن البطن ديالك تفشات. علاش؟ حيدوا منها جميع دوك الفضلات اللي كيكونوا فيها ولي غاز اللي كيكونوا نافخينها، وعاطينك انت واحد ضيق ديال التنفس في الصدر ديالك. المكونات اللي غنديروها في الكأس الاول وفي الكأس الثاني تبعوا معايا، ساهلين وزوينين. كتعرفوا الليمون او عصير الليمون الحامض راه غني بزاف بالفيتامين سي، كيدير لنا غسيل ديال الامعاء. هذا في الخطوات الاولى، يعني فاش كنشربوه اليوم الاول بهذه الطريقه اللي غادي نوريكم، الامعاء ديالك كلها غادا تغسل، كانك درتي اللي كان يتسمى هنا في هذه المنطقه هو راه غسل الامعاء، وهنا في هذه المنطقه كيتسمى في منطقه الصحراء كيتسمى الحقين، كانك حقنتي. غادي دوزي للطواليت او المرحاض، اعزكم الله، غادي تحيدي جميع الاشياء اللي في الامعاء ديالك. راه في العاده كندوزو المرحاض، ولكن راه ما كنتخلصوش من جميع الفضلات، وخصوصا الناس اللي كتكون عندهم مشاكل ديال الامعاء، مشاكل ديال قله الهضم، ومشاكل ديال لا كونستيباسيون. انا دابا عصرت هنا هاد الليمونه الحامضه، عطاتني تقريبا جوج الملاعق ديال العصير الحامض، ولا بد منه في هاد الوصفه. غادي نضيف عليه واحد الملعقه صغيره، يعني غير مملوءه، ديال العسل ديال النحل، عسل النحل. ضروري من عسل النحل، الا ما كانش عندنا ما نحليوش، ما نديروش السكر، غادي نديرو عسل النحل. الا عندنا بالنسبه للناس اللي كيعانيو من مرض السكري، ما يديروا لا عسل النحل لا سكر. الفكره ديال ان راه عسل النحل راه طبيعي ولا التمر راه طبيعي ما غاديش يضر مالين مرض السكر، راه فكره خاطئه. يعني راه العسل ديال النحل كيطلع السكر، كيرتفع لنا نسبة السكر في الدم. كذلك بالنسبة للتمر، راه كترفع لنا نسبة السكر في التمر ولو كلينا غير تمرة وحدة. انا هنا جوج ديال الملاعق تقريبا ديال عصير الليمون الحامض، ضفت عليهم كأس ديال الماء، عمرت الكأس بماء غالي كيوصل درجة الغليان، وضفت ملعقة صغيرة كيف ما كتشوفوا، راه تقريبا نفس الملعقة الصغيرة العادية ديال العسل ديال النحل. الا ما كانش عندك عسل النحل ما تضيفيش. هذا المحلول راه رائع في غسل الامعاء. جربوه، غادي تشربيه، غادي تبقاي واحد ربع ساعه حتى ماكسيموم ملي كنتي كتعاني من القبض واحد نصف ساعه، بلا حركات بلا والو، كدوزي للمرحاض، اعزكم الله، غادي تخوي الامعاء ديالك كاملين. وهذوك الامعاء اللي كيكونوا عندنا ما كيكونش الهضم 100%، وتتبقى الامعاء ممتلئه، راه هي السبب اللي كدير لنا لي غاز، ولي غاز كيعطيونا داك انتفاخ ديال البطن. اذا فاحنا فاش غنديروا هذا الغسل، البطن ديالنا اصلا كنحسوا به كانه راه نحاف، ولكن راه ماشي نحاف، كيساعدنا باش نحيدوا هذاك الشيء اللي كيكون معمرنا الكرش ديالنا، وخصوصا الغازات. هاد الكأس الاول كنشربوه على الرق مع الصباح، كتبقاي واحد نصف ساعه هي اللي تاكلي اللي بغيتي تاكلي. الكأس الثاني غادي نستعملو فيه واحد التابل من التوابل اللي هو القرفه،
وحنا بغينا هاد القرفه البلديه اللي كتكون على هاد الشكل، ماشي ديك القرفه الهنديه اللي كتكون دايره، لا، بغينا هاد القرفه. والقرفه راه عندها منافع كثيره، من بينها انها كتخفض لنا نسبه السكر في الدم. اذا غناخذ هكذا واحد الكميه، الا طحنتها او كان عندك المطحون استعملي ملعقه صغيره. انا هنا تقريبا الا طحنا هاد شويه راه غادي يعطيني ملعقه صغيره، ولا كان عندك هكذا عود من الاحسن تستعملي اللي غير مطحون. من بعد غادي نضيف عليه كذلك على القرفه، غادي نضيف كأس ديال الماء، او غادي نعمر هذا الكاس بالماء اللي يكون حتى هو لدرجة الغليان، يعني سخون بزاف، غالي بزاف، ماشي غير غالي، يكون يعني وصل لدرجة الغليان. علاش؟ باش ما نتبخهاش، باش غادا تطلق في الكأس الأول، ولو يكون غير دافي ماشي مشكل، لأن العصير راه عبارة عن سائل، وكذلك العسل ماشي ما غتكونش ضروري أننا نتبخوه. أما القرفة غادي نديروه الماء غالي بزاف باش بحال اللي طبخناها. شفتوا اللون ديال الماء كيفاش تغير؟ علاش؟ لانني انا درت الماء لدرجه الغليان، كتشوفوا راه باقي ما بردش. نتوما خليوه حتى يبرد باش غادي يطلق مزيان. من بعد غادي نحليه كذلك بالعسل ديال النحل. الا ما كانش عندنا ما نديروش عسل السكر، وما نديروش السكر هكذاك سنيده حبيبات او السكر العادي، لا، العسل ديال النحل. هذه بالنسبه للناس اللي ما كيعانيش من مرض السكري. اللي كيعاني من مرض السكري ما يضيف حتى شي حاجه، يشربوا هكذا، يخليه حتى يبرد ويشربوه في مره واحده، ما يبقاش يشرب بشغيمه بشغيمه باش ما يجي صعيب، يشربوه مره واحده. هاد الكأس الثاني راه رائع في التنحيف، مادام كيهبط مستوى السكر في الدم. اذا دوك السكريات اللي كيبقاو عندنا في الجسم وكيتحولوا راه ما غاديش يبقاو عندنا في الجسم. القرفه كتحرقهم وكتخلي نسبه السكر في الدم كتنزل، والدهون كتحرق. هاد جوج ديال الكيسان الا درناهم، هاد الاول اللي فيه عصير الليمون الحامض مع الصباح على الريق تبقاي نصف ساعه هي اللي تاكلي، والاخر هذا اللي فيه القرفه غادي نستعملوه في الليل فاش نبغيو نعسو. هاد جوج وصفات راهم غزالين، ولكن مع مراعاة اننا ما نتعشاوش متاخرين في الوقت ونشرب هذه الوصفه ونقول راني غادي نكون بخير وغادي نضعف ونحيد الكرش ونحيد الارداف. لا، راه خاصنا نراعيو اننا نديرو ولو ماشي ريجيم، وانما نحافظوا واحد شويه على الصحه ديالنا باش هذا المشروب الاول والثاني يخدم. المشروب الاول والثاني نعطيكم واحد النصائح باش تعطينا هاد الوصفه نتيجه زوينه بزاف. هو اننا خصنا ننامو، يعني النوم نعسو واحد المده كافيه، على الاقل 8 سوايع بالنسبه للناس اللي عندهم شراهه ديال الاكل، اللي كيبغيو ياكلوا بزاف يحاولوا باش ينعسوا بزاف، باش هذيك 8 سوايع على الاقل الثلث ديال 24 ساعه، الثلث ديال واحد اليوم ما ياكلوش فيه. النصيحة الثانية هو أننا نشربوا الماء بزاف، واحد الكمية اللي كتوصل تقريبا 2 لتر في 24 ساعة. والنصيحة الثالثة هي الحرص على ممارسة الرياضة والمشي على الأقل واحد نصف ساعة. إلا درنا هاد النصائح كاملين وما كترناش الملح والسكر في الماكلة ديالنا وما كليناش الخبز بزاف مع هاد الوصفات ولا بلا بيهم غادي نحيدوا الكرش والأرداف. جربوا هذا المشروب الاول والمشروب الثاني اللي قلت لكم، هما ساهلين بمكونات سهله وبسيطه وموجوده عندنا في المطبخ ديالنا. جربوهم وحاولوا باش تداوموا عليهم، لان المشروب الاول اللي فيه الحامض هو كيهنينا من الجذور الحره، لانه كيخلي المواد اللي كتدخل للكرش ديالنا او اللي كناكلوها ما كتاكسدش،
يقتل الجذور الحرة اللي لا قدر الله كتسبب لنا في أمراض سرطانية. اللي تقدر فيكم انها تخوض الحامض هكذاك وتاكلوا فريعات تاكلوا، راه ما كيسيب لنا حتى شي حاجه في الجسم، راه ما كيدير لنا تقرحات، ما كيسخف لنا القلب، ما والو. هادشي راه غير اشاعات ومعلومات خاطئه. المهم في ان العصير الاول انك تشربيه بديك الجعيبه. علاش؟ لان الحاجه الوحيده اللي كيسيء ليها عصير الحامض او خل التفاح هي اللثه ديال السنان فقط. اذا تشربيه بالجعيبه الاول وراه غادي تكوني بخير، تحيدي الكرش، تحيدي الارداف، تحيدي الدهون، وتكوني بصحه جيده. نتمنى ان هذه الوصفات يعجبوكم، والسلام عليكم.